ثاني شيء اغنية تحطم براطم وجهك حتى تعرف كيف تعاندني. قطعتي جرحت ما مثل كبر انجرح بس ما مات، دم جمهوري تصفي اصبع زائد بوسه للحساد. راب العراق بيدي شلت وتحملت انجرحت بس ما متت، انا فتح الراب العراقي عهات. You looking for peace? This is not in my fucking law. I will kill this motherfucker, I don't give a shit what he can do. Where is my gun? I kill for fun. Here I am the master. I will follow you, you cannot run away cause I am the faster. You have to watch out cause this is not easy. محمود كوبرا يا عزيزي أكبر crazy. البيت مفكر نقل له حل ان نشقى لان انطيته زيد على حقه بونشت من بغداد المكة. Fake rappers they have to take a fucking rest. The best stupid rappers they think they are the best. كفي قوي لو لاحق بعمرك ما راح تنساني، كبرة تراني طول عمري اذي ما حد اذاني. اللحن داخل من صوت الهرمونات تتدفق، ونحول على اللحن الثاني لانه هاللحن تمزق، ونحول على اللحن الثاني لانه هاللحن تمزق، ونحول على اللحن الثاني لانه هاللحن تمزق، ونحول على اللحن الثاني لانه Cobra on the motherfucking bomb 2014. Listen. بو بو كل من واجهني سحبوه، ممكن وانت تسمع صوتي صوتي يسبب لك رابو. اللحن خايف يركض مني لكني اسحبه، انا الشخص لو شافه الكافر استغفر ربه. من الخوف نقاست عقلي وافكاري اللئيمه، اقول لك اخويا ومحضر بظهرك غنيمة. اسوي هيج بس ويا الانذال انا على فكرة، واصحابي ادرى ويا الزين انا 10 على 10 راجل، والساحه تشهد واحد ادخل بعدد. متمرد انا الانسان اللي بمزاج انولد، الاول براب العراقي مثل راب الكله، والشخص اللي يعترض البسه وارجع افصله. المشكلة من ورا الشاشة يسوي كل افلامه، يوم شافني بالمقهى صار يتصنع الابتسامة، يعرف لو قبل لا اكسر المقهى على راسه، قسم اخلي يتنفس عطري باخر انفاسه. يقول اقعد يتلوق لي وهم يعزمني راد، تخسايا والمحمود كبرى ما يقعد ويقواد. مو متكبر ولا مختار بس كل القصة اني ما طيق استحمل تو شيطاني وزني على الزناد. بغداد لما رجعت كلها طلبت صلح لواقه، بعد ما سافرت الكل صار براسي عراكه. اسمع الحكمة من عمك كبرى وتعلم شيء، الرجولة شيء صعب للخنثى استهلاكه.